مي غزوش ديما هنا هذا فحب لانسي عن قدمي جديد مش همشي نعمل ديسبلاي نورمال لا تخمم بالطرق اخرى اللي نجم نخسر اقل فلوس ونربح بها اكثر من كذا ماركتر ديفلوبر هو اللي لازم يكون عن اي دور هذا كيما سي بون سي بون اوكي J'espère que vous avez retenu quelque chose parce que c'est très rapide. Et Bachir, c'est la première fois que tu présentes ça. Déjà, je crois que c'est le premier. On a fait un public speaker. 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 C'est un sujet très très important et qui touche à tout ou presque. Donc, Tawa, ce sera à vous de faire des. شكون حد ساعة ريفيو على التيستر؟ ولا حتى حد؟ هاي كريم اللي حط الدور اختاري باش تمشي عليه. باهي شكون حد؟ باهي الوغ باش نعملوا جو فير سوغي جونبي دونك تو سامبلومون غادي نعمل كادو الأول واحد جاب تريي شكون أول واحد جاي؟